بسم الله. اللهم علمنا كما علمت داود وفهمنا كما فهمت سليمان. Secondary 2 Scientific Section. هنحل في الاستاتيك الموديل 3 عندي في كراسة المعاصر. تمام. عندي الفيرست question. Choose number 1. A body of a weight W is placed on an inclined plane makes an angle theta to the horizontal. تمام. طيب هو عايز الكومبوننت في اللاين اوف جريسست سلوب. طيب انا عندي الكلايند بلين اهو. تمام. عليه البادي، الويت في الفيرتيكال تو فيرتيكال داون. تمام. يبقى انا هنا عندي الثيتا برضو موجوده بين الويت تمام والهوريزونتال على البلين. طيب يبقى الادجيسنت مع الثيتا هيعمل لي عشان اعمل ريزوليوشن للدبليو اللي هو الويت يبقى دبليو كوزاين ثيتا، وهنا هيبقى دبليو ساين ثيتا. يبقى الاختيار بتاعي مع البي نمبر 2. عطيني 2 perpendicular forces 12 and 5 act at a point then الماجنتيود بتاع الريزلت. يبقى since ان ال 2 forces perpendicular then الرول بتاعي F1 square F2 squared equal 144 plus 25 يبقى equal 13. تمام. يبقى الاختيار بتاعي نمبر سي. اروح على نمبر 3. هنا اداني الفورسز بالفيكتورز. طيب جميل. طب ما هي بالفيكتورز الار اللي هي الريزلت فيكتور هتبقى ايكوال F1 بلس F2 بلس F3 بس بالايه بالفيكتورز. جميل. طيب كده انا هاخد كل كومبوننت من 3 فورسز اعمل لهم سم، بس ايه الكومبوننت في الاكس دايركشن ايكوال الكومبوننت بتاع الريزلت في الاكس دايركشن. الكومبوننت في الواي دايركشن هتبقى ايكوال الكومبوننت بتاع الريزلت في الواي اكس. تمام. يبقى انا هنا هاخد 6 الاول ايكوال في الاكس دايركشن. تمام. عندي الفورسز 3 بلس A بلس 4. جميل. طيب يبقى ال A equal ال 6 minus 3 و 4 يديني 7 يبقى equal negative 1. طيب في ال Y direction هيبقى minus 4. تمام. minus 4 equal. تمام. هناخد هنا negative 2 وهنا negative 1. جميل. negative B يبقى negative B هتبقى equal negative 4 بلس ل negative 2 و negative 1 negative 3 هتروح ال other direction هتعمل لي كام positive 3 يبقى ال B هتبقى equal 1. طيب يبقى هو عايز A بلس B يبقى negative 1 و1 هيديني 0 يبقى الاختيار بتاعي السي. نكمل مع بعض نمبر 4. جميل. برضو الفورسز بالفيكتور بس هو عايز النورم للار. طيب ما نكتب الاول الار. تمام. اجيبها بالفيكتور هتبقى ايكوال هاخد الاكس الكومبوننت في الاكس دايركشن اعمل لهم سم يبقى 5 بلس 7 في اتجاه الاي. جميل. طيب في الجي يبقى هنا مفيش حاجة 0 نيجاتيف 5 في اتجاه الجي الفوندمنتال يونت فيكتور جي.
تمام. يبقى انا هنا عندي 12 وعندي نيجاتيف 5. يبقى الار النورم بتاعها هيبقى ايكوال الروت للاكس باور 2 بلس واي باور 2. جميل. يبقى هنا 12 باور 2 بلس 25 باور 2. يبقى هتعمل لي كام؟ مؤاخذة. تمام. 12 باور 2 بلس نيجاتيف 5 باور 2. يبقى هتبقى ايكوال 13. تمام. يبقى الاختيار بتاعي السي. نروح نكمل مع بعض second question. السكند question قال لي في ايه؟ تمام. 3 coplanar forces of magnitude 85 75 50 root 2 kilogram weight act at a point. first act الايست. يبقى انا هروح عند الايست. تمام. واكتب كام؟ 85 احطها في الدايرة بتاعتها. جميل. بعد كده السكند فورس 30 west of the north. يبقى انا هبتدي من النورث وهروح كام؟ 30 degree ناحية الويست. يبقى انا هعمل كده. تمام. نرسمها كويس بس معلش. تمام. تمام. يبقى انا هنا عندي 75. جميل. بعد كده قام قايل لي الثيرد فين؟ ويست ساوث. ويست ساوث يبقى 45 45. يبقى تمام. اجيب كده. ماشي. تمام. يبقى دي 45 دي 45 45. تمام. طيب يبقى هنا 50 روت 2. جميل. طيب انا كده عندي الثري فورسز. تمام. عايز الالفا بتاعتهم. تمام. هنا ال 85 عامل مع البوزيتيف دايركشن اوف اكس اكسس عامل 0 ديجري. طيب السكند فورس هاخد من البوزيتيف دايركشن اوف اكس اكسس واروح لغاية الفورس. يبقى 75 معاها كام؟ دي 90 ديجري. 90 ديجري و 30 هتعمل 120 ديجري. الأخيرة تمام. 50 روت 2 معاها هناخد من الاكس دايركشن واروح لغاية الفورس. طيب لغاية الفورس كده هنا 180 ديجري معاها 45 يبقى 225 ديجري. تمام. يبقى انا كده جبت كل فورس والانجل اللي معاها. طيب احنا عايزين نجيب الريزلت في الاخر. طيب الريزلت دي هتبقى ايكوال ايه؟ بص هنجيب الكومبوننت اوف اكس دايركشن كله الاول. يبقى اكس ايكوال 85 تايمز كوزاين الثيتا بتاعتي الانجل بتاع الالفا بتاعتي كمان 0 ديجري بلس 75 كوزاين كام؟ 120 بلس 50 روت 2 كوزاين 225 ديجري هتبقى ايكوال نيجاتيف 5 اوفر 2. طيب الواي نجيب الكومبوننت بتاعت الواي. يبقى 85 تايمز ساين كام؟ 0. تمام. كمان 70
5 sin 120 plus 50 root 2 sin 225 degree. تمام، جميل. يبقى هتبقى equal 75 root 3 negative 100 over 2. دي لما اجي اشوفها على الآلة على الحاسبة، تمام، هتطلع لي بوزيتيف. القيمة دي هتطلع في الآخر بوزيتيف، وعندي الإكس هنا نيجاتيف. يبقى أنا عندي الريزلت هتبقى موجودة فين؟ هتبقى موجودة في الكواد، تمام، اللي الساين بتاعه، تمام، الساين بتاعه نيجاتيف وبوزيتيف. ده يبقى الكواد هو ده في السكند كواد، سكند كواد. تمام كده انا عرفت انا هجيب الانجل فين، ماشي. بس انا لسه هروح بس اجيب الار، تمام. هتبقى ايكوال روت اكس سكوير، القيمه اللي احنا جبناها، بلس واي سكوير، واحطها على الاله واقوم مطلع القيمه، هتطلع لي 16 كيلو جرام ويت. بعد كده هجيب تان الالفا، هتبقى ايكوال واي اوفر الاكس. تمام، هاخد الواي اللي انا جبتها على الاكس، بس هاخدها بالبوزيتيف هنا وبالبوزيتيف هنا. ليه؟ عشان اجيبها الانجل تبقى في الفيرست كواد، ومنها هاخدها واعمل 180 ديجري ماينس السيتا اللي انا جبتها دي، تبقى راحت فين؟ في السكند كواد. طيب دي هتطلع بكام؟ دي هتطلع 80 ديجري 30 minute. يبقى لما اروح اجيب الالفا هتبقى ايكوال 180 ديجري ماينس 80 ديجري 30 minute، هتبقى ايكوال 99 ديجري 30 minute. تمام، يبقى لسه لنا كده سؤال واحد ان شاء الله. هو هنا عطيني الماكسيمم فاليو 32 لتو فورسز والمينيمم فاليو 12. يبقى الماكسيمم فاليو امتى؟ الماكسيمم فاليو لما بنقول ال F1 بلس F2، لما السم بتاع same direction، تمام، والانجل between the two forces equal 0، تمام، equal 0. تمام. طيب لما يكون المينيمم فاليو F1 minus F2 هيعطيني كام؟ هو قد لي 12. وده امتى؟ لما يكون الفورس الانجل ما بينهم 180 ديجري. طيب احنا مش عايزين الانجل دلوقتي، احنا عايزين ايه؟ الفورسز نفسها، لانه عايز لسه يجيب الريزلت بتاعتهم لما نجيبهم، لما الانجل الفا هتبقى ب 60 ديجري. طيب احنا دلوقتي هنعمل ايه؟ باي ادينج التو ايكويشن، يبقى عندي 2F1 هتبقى ايكوال 44، ودول راحوا ايه؟ كانسل. تمام، يبقى هنا باي 2 يديني 1، باي 2 يديني 22، يبقى F1 equal 22. تمام، كيلو جرام ويت. طيب ال F2 هتبقى F2 هناخد 32 minus 22 يديني 10 كيلو جرام ويت. طيب كده اخر جزء من المسألة، قال لي عايز الريزلت لما يكون ال F1 اللي احنا جبناها 22، تمام، 22، وال F2 10، والالفا عطاها لي بكام؟ 60 ديجري. طيب ما هي الريزلت؟ الرول بتاعها F1 سكوير بلس F2 بلس
F2 squared plus 2 F1 F2 تمام كوزين ألفا. يبقى كل اللي احنا هنعمله سبستيتيوت. يبقى الار equal root تمام 22 باور 2 بلس 10 باور 2 بلس 2 تايمز 22 تايمز 10 يبقى 220 تمام تايمز كوزين 60 degree. يبقى الار هتطلع على الحاسبة تمام هتطلع معايا بكام؟ الرو تمام احسبها طلعت ب2 روت 201 كيلو جرام ويت. أرجو أن أنا أكون فدتكم. سبحانك اللهم وبحمدك.